हाय, आप देख रहे हैं करंट अफेयर विद मंजूर नकीबी। السلام عليكم ورحمة الله. بس معلومة كذا على السريع على عجالة، إضافة بسيطة يمكن البعض يعرفها والبعض لا. في طريقة إضافة حساب جديد في بنك مسقط عندك في الموبايل بانكينج، لما تروح خانة ترانسفير الطريقة وذين مثلا حساب آخر في بنك مسقط، إنزين لما طريقة انك تضيف تروح مانج يور بينيفيشيريز هذه، ثم الطريقة القديمة التقليدية انك انت تضيف رقم حسابه اد بينيفيشيري، التقليدية انك انت تضيف رقم حسابه اد بينيفيشيري، رقم حسابه اسمه النيك نيم ثم رقم حسابه، صح 16 رقم. هم ضايفين خدمة هنا، شوف موبايل نمبر عن طريق رقم تليفون الشخص المربوط مع بنك مسقط بيظهر رقم حسابه على طول. فتحط مثلا عباس، بضيف رقم حساب اخوي عباس، فاحط رقمه واحد انا حاظنه، خلاص اسوي كونتينيو تظهر لي حساباته اذا عنده واحد او اكثر من الرقم الحساب اللي راح اضيفه. طريقة ثانية انك انت تروح سيلكت فروم يور كونتاكت، هني يحولك على طول على قائمة الاسماء عندك في التليفون، وتروح الى الاسم اللي تريد تضيفه. مثلا راشد اخويا بضيف، شوف على طول يتغير الى رقم راشد اخويا. طيب واضيف راشد ثم اضيف رقم الحساب، خلاص. فهذه الطريقة اللي اضافة حلوة وجميلة جدا من بنك مسقط. اتمنى تكونوا استفدتوا. السلام عليكم.